السلام عليكم. اذا نكملوا التصحيح ديال لي زيكزارسيس اللي في هاد لا سيري. وصلنا ليكزارسيس 6. Alors dans le circuit ci-dessous, la pile a une force électromotrice E est égale 9,2 volts. Et pour résistance interne, R est égale 2 ohms. Alors on a ohm. A déterminer la valeur de la résistance équivalente des 4 conducteurs ohmiques. يعني هاد les 4 conducteurs اللي عندنا في هاد le circuit غادي نعطيو la résistance équivalente ديالهم، يعني المكافئة لهم ب4. Alors هنا كنشوفوا في le montage واش هاد les conducteurs sont montés en série ou en parallèle باش نعرفوا la résistance équivalente. Par exemple, هاد le conducteur اللي عنده la résistance 10 ohms ou la résistance 5 ohms هادو sont montés en série، وبالتالي إلا بغينا نعوضوهم بجوج بواحد لا ريزيستانس ايكيفالونت غادي نجمعوا هاد لي دو ريزيستانس، يعني غادي تعطيني 15 اوم. الوغ غادي يولي لي هاد لو كوندكتور هذا مع هذا سون مونتي اون باراليل. الوغ باش نحسب لا ريزيستانس ايكيفالونت، يعني باش غادي نعوضهم بجوج، الوغ كيفاش غادي نحسبها بيسكو سون مونتي اون باراليل؟ غادي ندير 1 sur R بريم ايكيفالونت، لان ماشي هذه هي اللي كنحسب. الوغ غادي نسميها R prime équivalente، يعني غير ديال هاد لي دو. alors هي 1 sur 10، يعني 1 sur la résistance هادي plus 1 sur 15. alors كنحسبوها كنلقاو سي 6 اوم. alors هاد لي دو، يعني دابا بحال اللي عوضت هاد لي 3 كوندكتور اوميك بواحد لو كوندكتور لي لا ريزيستانس ديالو هي 6 اوم. alors غادي يبقى لي هاد لا ريزيستانس ايكيفالونت ار بريم اللي سميتها ار بريم مع هاد لا ريزيستانس راهم اون سيري، وبالتالي غادي نجمع لي فالور ديالهم غادي تعطيني 11 اوم. يعني هاد لا ريزيستانس ايكيفالونت لي ريزيستانس ب4 راه هي لا فالور ديالها سي 11 اوم. اور 2 on déduire l'intensité de courant qui délivre le générateur. يعني غادي نحسبوا l'intensité de courant اللي كيعطيها لي لو جينيراتور. غادي نعوض هاد لي ريزيستانس كاملين بلا ريزيستانس ايكيفالونت، يعني غادي يولي لي لو مونتاج بحال هكا. الوغ الا بغينا نحسبوا في هاد الحاله لانتونسيتي دو كورون اللي كيعطيها لي لو جينيراتور غادي نطبقوا لا لوا دوم. شو كيقولنا لا لوا دوم؟ هو ار ايكيفالونت. الوغ لا لوا دوم بور هاد لو كوندكتور اوميك ايكيفالونت، الوغ هي R équivalente fois I. Alors هاد la tension هذا entre les bornes ديال la résistance équivalente راه هي R équivalente fois I. وهو نفس هاد la tension entre les bornes ديال le générateur اللي هو E moins R fois I، يعني هادي la loi d'Ohm pour un générateur. alors من هنا غادي نحسب هاد I. alors شنو غادي نلقى؟ I est égal E divisé par R équivalente plus la résistance interne ديال لو جينيراتور. هذا سي لا لوا دو بويي، يعني من الاول نقدر نكتب دابخي لا لوا دو بويي اي est égal او بويسك عندي هنايا واحد لو جينيراتور، يعني هنايا كتكون لا فورس الكتروموتريس، ولا كان دي ريسبتور كنزيدو لا فورس كونتر الكتروموتريس كنديرو هنايا موا او بريم بويسك هنا ما عنديش ريسبتور، و ديفيزي بار لا سوم ديال لي ريزيستانس. وكنحسب كنلقاو 0,7 ampères. 3. Exprimer la puissance électrique fournie par le générateur en fonction de E, R équivalente et calculer sa valeur. Alors باش نحسبوا la puissance fournie par le générateur par définition هو la tension entre les bornes ديال le générateur fois l'intensité de courant اللي كيعطيها لنا هاد le générateur. alors كنعوضوا هاد UPN d'après la loi d'Ohm pour un générateur راه UPN راه هي E moins R fois I، وعاد نضربو في هاد I. alors هما ما بغاوهاش en fonction de I، قالوا لنا en fonction de R équivalente. alors إما كنجي لهاد I هنايا وكنعوض بالاكسبرسيون ديالها هي E divisé par R équivalente plus R، غادي يجي شويه الحساب طويل، ولا نديرو الطريقه الثانيه. هاد UPN راه هي لا طونسيون entre les bornes ديال هاد لو جينيراتور، وهي في نفس الوقت لا طونسيون اونتر لي بورن ديال هاد لا ريزيستانس ايكيفالون، لان هنا ما عنديش شي ديبول، بالتالي هاد لا طونسيون هذا راه هو هذا. الوغ هاد يو بي ان كنعوضها ب ار ايكيفالونت فوا اي. الوغ الا عوضناها ب ار ايكيفالونت فوا اي غادي تعطيني هي هاد لا بويسونس، غادي تولي هي ار ايكيفالونت فوا اي او كاري، لانها تكون عندي اي فوا اي.
الوغ هنا غادي نعوض هاد اي بليكسبرسيون ديالها هي او ديفيزي بار ار ايكيفالونت بلس ار لو تو او كاري. الوغ هنا ما نساوش او كاري وهنا او كاري. الوغ احنا عبرنا عليها اون فونكسيون ديال ار ايكيفالونت او و ار. اما الا درنا هاد هاد الطريقه هادي راه غادي تعطينا نفس النتيجه في الاخير، ولكن طويله شويه الطريقه. كنعوضو قالوا لنا كالكولي سا فالور، كنعوضو بلي فالور. عندنا او هي 9.2، ار ايكيفالونت هي 11 و ار لا ريزيستانس انترن دو جينيراتور هي 2 اوم، وكنلقاو سي 5.5 وات. 4. Dans quel cas le générateur fournit une puissance maximale? Calculer sa valeur. Alors شفنا في لو كور بان فوقاش لو جينيراتور كيعطيني واحد لا بويسونس ماكسيمال. الا كانت هاد لا ريزيستانس ايكيفالونت لي ريزيستانس كاملين، لا فالور ديالها كتساوي لا فالور ديال لا ريزيستانس انترن ديال لو جينيراتور. يعني هنايا تكون هاد ار ايكيفالونت ايتيغال 2 اوم ماشي 11 اوم. الوغ في هاد الحاله فاش غادي تكون 2 اوم غادي يعطينا هاد لو جينيراتور واحد لا بويسونس اللي هي كبيره. الا بغينا نحسبوها غادي نعوضو هاد ار ايكيفالونت ب 2 اوم. الوغ غادي تعطيني فاش غادي نحسبو غادي تعطيني 10.58 وات. يعني هذه هي لا بويسونس ماكسيمال اللي قد يعطيها لي لو جينيراتور. يعني كيفاش توصلنا لهاد لا غولاسيون هادي؟ كندرسو لا فارياسيون ديال لا بويسونس فورني بار لو جينيراتور اون فونكسيون ديال لي ريزيستانس ايكيفالونت. يعني كناخدو واحد لو جينيراتور عنده واحد لا فورس الكتروموتريس، واحد لا ريزيستانس انترن. شنو اللي كنبقاو نبدلو؟ كنبقاو نبدلو لا ريزيستانس ايكيفالونت وكنسجلو شحال لا بويسونس اللي كيعطيها لو جينيراتور. فوقاش كنلقاو هاد لا بويسونس كتاخد واحد لا فالور ماكسيمال فاش كتكون هاد ار ايكيفالونت لا فالور ديالها متساويه مع لا فالور ديال لا ريزيستانس انترن. الوغ من هنا استنتجنا هاد ار ايكيفالونت ايتيغال ار باش يعطينا هاد لو جينيراتور واحد لا بويسونس ماكسيمال.